No, yo me voy a casa. صباح النور، صباح الخير، صباح النور. صباح الخير ماما es buenos días. هي صباح ¿Qué الخير. tal dormido? Bien ماما. Sí. La cama bien. اه bien، بقيت حاضياك حتى طلعت عليا 5 الصباح، والله الا 5 وباقي ما داتنيش عيني، ما بقات كتنوض بزاف. Toma. اه. Esta te la والله الا 4:45 وانا مازال فايق حتى مشى للدار والناس. Hay que calentar. Esta te la leche que. Vale ماما، يلا mami، ya está، ya está. Voy a calentar primero. خاصني ما كنشربش القهوه، ولكن ما عندي ما ندير، كنكون في الدار كندير اتاي. ايوا دابا اختي هادي حنا نبقاو نتشرطوا حنا دابا ولا؟ صباح النور، صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ صحيحتكم بخير؟ اموركم هانيه؟ عندي نجيب رجل التليفون بين ما يسخن ليا الحليب، غادي نهضر بزاف ديال الحاجات. Esto. Sí. Vale, déjala cuánto voy. راه تتجمع ليا في قشي زربانه تجري عليا. Me bolsa grande. Esta هادي ديالي يا ماما. Sí, me guardo sí, el otro día. Pero no tenía grande. No tenía grandes. ¿Ves cuánto me dicho? قالت لي فوقاش خليتيها؟ Mira. شي باش عرفها كتجري Yo عليا. tengo, ¿eh? Sí. Que tengo muchas de estas, tío. Pon aquí. En el armario. اه vale. Aquí. Lo pensaba echar a la basura. Ah. Me hace duelo. Sí. Pero yo tengo muchas bolsas de estas. Vale. شتا كتبان لكم ما نعساش مزيان، حتى خلعتني، حتى تنوض تنتبعها، حتى تنوض تنتبعها، هي تمشي للطواليت وانا تنبقى. قالت صبحت على التليفون، وراه ماما راه كنشاركو مع الاحباء انا ماما. Sí. المهم بين ما يسخن ليا الحليب اجا احمد، الله يسهل عليك، راه ما شرح لهم شحال ديال الثمن هنايا السنان. بزاف دخلت عندي وحده الانستغرام، يعني كتبت لي حتى في اليوتيوب ودخلت سميتو الانستغرام، هي تكتب لي مالك على هاد الكذوب تتكذبي على الناس، 4 المليون فمك وهادي. هو يقرا لك وانا نوريكم الورقه، وريتكم الورقه داك النهار فيها الاثمنه. Aquí, كنصايب كل مره حاجه. Aquí sube, digo el precio, ¿no? Sí. Aquí sube 3.530 euros, no son de plástico ni nada. Son No. dientes como si fueran verdaderos. يعني ركب السنان بحال Y بصح. hay que implantar. هادشي انا غنديرو، ماشي ما غنديروش، ولكن كل مره غندير حاجه. بزاف الناس بقاو كيقولوا لي فدوى سيري للمغرب. انا في المغرب راه مشيت عند الطبيب ديال السنان، قال لك اللي قاري ما عرفت فين، راه داك هو اللي خرج عليا. سالا القرايه ديالو في اوروبا وكلشي الناس كيقولوا واعر. مشيت عنده حكوا ليا السنان والصفوريه ركبت لي على سناني. ملي حكهم ما تنقد ناكل la glace، ما نقد ناكل ماكله سخونه، كنت بخير وعلى خير. نهار اللي غسلت عنده مشيت للزبل، مشيت غسلت عنده وحده قال لي راه نقيتها لك، هو عرفتي خواها ولات. شوفوا انا في المغرب جربت ثلاثه، في الاخر باش قلتوا لي فدوى علاش مشيتي عند صانع الاسنان، كانت كضرني هذيك اللي خوا ليا الطبيب وعمرها كتعطيني الحريق بالليل، كلشي لقيناه سد بالليل، لقينا غير واحد صانع الاسنان اللي حل، ولكن راه الله يعمرها دار، الناس كاملين كيعرفوه، معروف في الخميسات، شاد الخدمه يعني سنين جدودو كاملين كانوا كيخدموها، هو مسكين حيدها ليا، ما دار ليا والو، حيد ليا غير ديك اللي كضرني. يلا كمل لهم احمد، يلا وريهم، قرب حتى Mira. عندهم. Ok. Todos estos puntos rojos es donde tiene las cosas que hay que corregir. Entonces, por un lado van dientes, que valen un dinero. Luego le tienen que hacer un paladar. La limpieza no, la limpieza vale 50 euros. ¿Cuánto me pagó el otro día? No me acuerdo. 45. Ah, el otro día le hicieron, para Ah. hacer esto, una radiografía 45. de toda la boca para ver dónde estaban los fallos. ماما هادشي كلشي خارج ليا على برا، يعني غتدير ليا السلك باش يرجع ليا داكشي. ماما شوفي. Lo primero tú, después ماما hay que hacer. ما تسخن ليا الحليب. Ay, de verdad, lo primero es comer. دابا قولي اش بغيتي Y después تكلفيني. el trabajo. ماما quiere mandarme, ¿no? Porque ya calentó leche para Es verdad. Ay, خامك ay, خامك. A las 12 de la noche anoche estaba cenando. Ah. Y vive, y vive, y vive, y vive. حنا شحال حلوه يا اختي، ما كنشبعش منها، داكشي اش كنبقى نبوس واحد الحلاوه ما يمكنش. Que si ella se duerme en el sofá, Poquito. Como va suelto, se lo traga, le va a los pulmones y tururut. صافي Y se خليني- muere. الموت. Claro, الموت نخلي لك الورث. Esto es seguro. Que está legalizado en toda Europa. En Marruecos esto no. Mira, si me muero te digo dónde está el dinero, ¿vale? Vale. Si te muero Eh. tú, dámelo el dinero la tuya. Si me muero yo, لا متي ورثك لا متي ورثني. لا لا. انت حمقين شي ناس وحق الله. La familia no pudieron venir a corregir esto. Entonces, le llamaron a la Fadua para que bajara, porque a veces la señora se toma las pastillas por la noche y queda como sonámbula. كتشرب كينه كتفقد الوعي. Por seguridad, que no diera un golpe y se le vinieran todos los cristales encima y se cortara o الله يستر. Entonces, a dormir. Pero Ahmed, yo no quiero cobrar, pero ayer el Pele enfadada conmigo. فاطمه si no quiere cobrar no te vas a casa de mi madre. وراه هي قالت لك انا ما بغيتيش تخلصي ما تمشيش عند امي. D'accord c'est الكسكس. نهار اللي درت لهم الكسكسو في الملعب اللي كتخدم donde trabaja البيلي. Sabes cuánto me cobra mi خايمي؟ عرفتي عطاتني شي 200 د الاورو، casi 200، شي 200 اورو اللي عطاتني نهار ديال الطعام. انا خسرت 60 اورو. Vale ماما راه voy. انا خسرت، واخا ماما انا جايه. يعني انا خسرت 60 اورو على الكسكسو، ديك التقضيه وداك الشيء كامل 60 اورو اللي خسرت، كلشي 60 70 خسرت، وعطاتني 200 د الاورو اللي خلصتني هذاك النهار. بزاف الناس بقاو كيقولوا لي فدوى شحال و 200، انا بغيت نشد، قالت لي toma me págame doble. واش نتوما حمقين وجه ربي hay gente loco. Ya. واش انتيا مسطيه؟ واش انتيا تجي عند الناس لا هو بناتها لا، واش نتوما حمقين؟ واش انا كندخل الدار بلا اذن؟ وبناتها راه عارفين، راه شايفين اليوتيوب، شايفين قناتي. خباركم بنتها كانت داخله التيك توك طاق طاق طاق، وهي تلقى امها معايا في التيك توك تنشطحوا بثلاثه وبغات تموت بالضحك. قلت لهم امي شو على سعاده كي دايره فيها، تخيلتش، قالت لهم انا ما تخيلتش امي نلقاها في التيك توك كتشطح. عندنا واحد الفيديو في التيك توك تنديرو بالشلحه هكا، هي الفيديو ديال التيك توك داك وكذا. وشافتو بغات تحماق، شفت الانستغرام، شافت التيك توك، شافت اليوتيوب، شفت كل شيء، وعارفاني انا يوتيوبر. نتوما واش حمقين؟ بالعكس، اللي في جهدو شي حاجه غير يديرها. عرفتي الاحبه، راه وصلنا لواحد المرحله اللي راه الله يستر، الله يستر، الله يعفو عليكم، الله يعفو عليكم. هادشي اللي غنقول، madre mía. Bueno, la gente ya sabes cómo es. والله العظيم كاع ما عارفين La gente, علاقتنا en vez de حنايا. ayudar, a criticar, a criticar, a criticar. Antes de criticar, pregunta. Jaime, y ¿dónde te contesto. trabajó la otra semana? 6 días de trabajo. ¿Dónde? Pues هو اللي كيشوفني فين كنخدم. en una masía de campo a empujar sacos que tenía la mujer porque es del campo, a solucionar, porque la señora se le murió el marido. Allá va. Bueno, Ah, صورت لي ¿y esto كيف qué? خدمت. Hay que criticar. Escucha, que también tiene que comer. Tú sabes dónde está siempre yo, dónde trabajo, dónde sabes Sí, todo, ¿no? sí. صافي بارك عليا، هو تيشوف كلشي. Sí. La gente. No. Digo que pasa la gente conmigo al baño. ¿A qué والله الا كاينين شي وحدين بقى لهم غير يدخلوا معايا للطواليت، هي اللي خاصاني اليوم. هاي هاي الحبي جاب لي الفطار. اش كده؟ ماما شكرا يا ماما، شكرا. Lo primero ما comer. هو ميسا. Sí. شنو درت لك انا ayer por la noche؟ شنو درت لك انا؟ Ya sabes, hasta que me muera. Que te va a costar muy poco perder. لا ماما لا، ما بقيتش تقولي غنموت، ما تبقايش هات. Sé lo que digo. درت لها واحد الماساج ayer. Sé lo. ¿Me puedo meter la regadera? شوفوا شوفوا. Venga, te corto este. مطورين كيحيدوا لي غير هذوك اللي ميتين، عطوني داكشي زين. Si quiero cortarlas, que las quiero cortar. Cuidado, ¿eh? Te ayudo. ¡Uh! ¡Wow! صافي، ya está mamá. ¿Eh? Ya está. ¿No quieres más? ¿No quieres más? No, deja el otro día, Jaime, porque no aguantar en la nevera, no aguantar Ah, no mucho. aguanta. Ah, vale. Esta que Ah. Mamá, dame esto. Dámelo. Dámelo. No, para otro día, mamá. Dame. No, ya no, porque no ya le aguantar en la roto. nevera. Tengo Ya que. le he roto, trae, que la No, no, que no aguanta. Este ya cortaré. Mi mamá, mi mamá. هو بغات تحيدها كلها، بغات تعطيها ليا. شوف بان bye bye عليك، aproveche. انا غاديه وما غيتغداو، وانا غنمشي للدار د احمد، عندي شويه الخدمه عنده تما غادي نخدم. ماما adiós. شوفوا هي شاتاكل، شوف ماما. شوفي اختي اش دارت في الماكله، شوفي. شوفوا شنو دارت في الماكله، شوفوا دارت اللوبيه سخناتها ودارت البيض. Mamá, ¿cómo se llama esto? ¿Cómo se llama? Ensaladilla. شوفي اش غتاكل. جلسوا نتوما حاضين ليا المراقي والخبازي. دارت اللحيمه تاع Que yo no la he hecho picada, picada. Sí. Cada cual que se lo haga. دارت اللحيمه ديال الغنمي جوج طريفات، وحده لها وحده لاحمد، ودارت سميتو اللوبيا مع البيض. هما تياكلوا اللي قسم الله يا اختي، حنا اللي حاضين المراقي وسميتو. هاد اللحيمه راه دارتهم على ود احمد، كيطيحوا الهوايج. يا اختي شحال لصقات فيا، شوف ها الكوكو التقضيه ديالي البارح، بيجامه اللي نعست بها وبقات هادي نسيتيها، هادي نسيتيها. تا بلاتي اختي، ها هي سيدي ربي تا عمرات ليا البقه بزاف. ما كنحملش نخرج بالثقل صراحه، الله عدويا نخرج بالثقل. ساداتكم على هاد ال ascenseur، حنا اللي في العذاب الاليم. عرفتي شنو هي الطبقه 5 هي الصقعه، وبقاو ركابي ما بقاو رجلين. شكون نهضر مع راسي؟ شوف، ما بقاو ركابي ما بقاو رجلين ما بقاو يدين. زينو la taille كلشي كاين عندها فورما كلشي زينو la taille. Abriendo puertas. صافي اختي حنا حلينا. شفتوهم؟ شوفوا شحال الكاميرات، كلشي كاميرات. صافي بزاف اللي تيقولوا لي لا الدار احمد ما تصوريهاش كذا، كلشي كاميرات، الدرج بالكاميرات، دخلت الباب بالكاميرا، كلشي بالكاميرات. اي واحد كيطلع هنا راه عارفين شكون اللي جا. هادشي اللي كاين. عمارة باش زوينة اللي ساكن فيها احمد، عمارة عمارات. والله تبقى ما فطرتي الصغير. والاحبه نشوفوني فين راني، شوفوني. جيت للدار ديال احمد. عرفتي من فوقاش؟ المهم منين جيت مع جداتي، شوف انا باقا بلا نعس، شوف وجهي كي داير. المهم منين جيت من الدار ديال جداتي غتشوفوا وجهي حالته. خويت هاد الطاسات كاملين هادو، هاد الطاسات عزلت منهم غير الحوايج اللي زوينين. قالت لي هي عزلي داكشي اللي زوين جيبي ليا منه، الباقي علقيه في الماريو، واللي ما عندي به حتى غرض لوحيه. هادشي كامل غنلوحو، كلشي هادشي غنهبطو في كرتونة لتحت. عندك تقولوا لي لا سيري عطي لشي واحد كذا، انا ما نلزم. شكون هذا اللي غنقول ليه انا في الزنقة اجي هاك الحوايج؟ والحوايج ديال التسعينات ماشي حتى شي حاجة اللي تستاهل. ها انتم شوفوا شكون انا هادي اللي غتجي نقول لها. ها انتم شوفوا، نمشي انا دابا الزنقة نقول وحده لا هادي زوينة فيها الضو، نمشي دابا انا الزنقة نقول وحده اجي هاكي. شوفوا التريكو كي داير. نمشي وحده في الزنقة نقول لها اجي هاكي السروال ديال فركوس، ويلي ويلي ويلي، ماشي فركوس، سروال مربوع. شكون اللي غنقولوا انا جدي هادشي شكون غيلبسو؟ يلا غادي نديرو في كرتونة، غادي نهبطو نحطو حدا البركاسه، واللي هز داكشي الله يجيب ليه التيسير. لقيتوني دابا جبت الميكات ما عرفت فين درتهم، ها هما. نعمر دابا في الميكات، اش غندير؟ ناري احمد هذا دابا اللي شافوه كيقول جيعان، عرفتي ما تيسخى حتى بحاجة، ولكن راه عرفتي ولا ها ويلي شحال تاع الدخشيش. يا اختي دا تكوني غير توليد الكره ديالي، سبحان الله العظيم. مزال ولا هذا؟ توليد الكره غير مكتوبة فيه والو، نخليه ليها. الحاجة اللي تلقى فيها الضو تنخليها لها، والحاجة اللي ما فيهاش الضو تنحيدها. بحال دابا هادي واسعة تلبسي هادشي، خلينا اختي نديو الاجر نترزقوا الله. هادشي شي واحد يهزو مسكين ما عندوش، ما غنرميهمش في البركاسه، غنحطهم غير حدا باش اللي بغى شي حاجة يجي يديها. ماشي شي حوايج يستاهلوا انك تعيطي للناس تقول لها جي خذ، انا ما رضاش هادشي تاع ام كلثوم. الاحبة شوفوني شحال عزلت، ها انتم عزلت هادشي كامل، 4 ديال الميكات وكرتونه. عرفتي واحد المنطه شوفوا كي دايرة، عرفتي واحد المنطه شنو دايز عليها الحرب. المهم الحوايج الاخرين كاينين في الكراج، والنص جابوه هنا للدار، الحوايج المراة ديالو داكشي. ها انتم غتشوفوا جاب الحوايج المراة ديال الدار ديالو، ها هما جاب هاد الكاخات هادو شفتوهم، جاب هادشي اللي فيهم الحوايج ودوك الخمسة اللي حليت يعني هادو. صافي انا دابا عزلت هادشي كامل، غادي نهبطو معايا دابا نلوحو. صافي ودي دايرة الكفة ديالي التقضيه ديالي جبتها. هذا راه الصاك ديالي كنت مخليه عند احمد غنديه، وهذاك الصاك راه هو اللي كتشوفو غنديه نصبنو. صافي غنهز هادشي وغادي نمشي. احبا رميت الميكات هنايا، ها فين هاد البلاصة راه كيجيو لها الناس كياخذوا الحوايج، رميتهم كاملين هنايا. ناري شحال الحظيه فهاد السيكتو فين كاين احمد، يا ناري شحال الحظيه. رميت 3 ديال الميكات، جوج لا غير جوج، بقاو ليا شي 4 هكاك حتى المرة الجاية عاوتاني ونعاود نرميهم. سير وليدي سير. القطار متوجه الى ثم. نمشي دابا للدار ندير ما ناكل، عرفتي راني سخفت. والاحبان ودرت البيض واتاي، يا والله ما قدرت نكمله، والنعمة ما بغاتش دوز ليا، ما نعرف علاش. نشرت الشبكة الاولى ودابا الشبكة الثانية وباقا لي الشبكة الثالثة. لقيتوني صبنت الحويجات. غاسكتو غير سكتو غير سكتو، وجه تماره، حيت غدا عندي بزاف ما يدار، راكم عارفين غدا الاثنين. شي الا ما صبنتش دابا ما عمري في حياتي ما غنصبن. شتي تقاشري كاملين لبستهم صافي. دابا غادي ندير عاوتاني تصبينه اخرى. تتخافي يا اختي شي يطلق شي ما يطلق. ايوا يا اختي هذا هو حالي بوحدو. ايوا اش بغيتي يا اختي؟ ها حنايا ترى انت ديري كلشي، تصبني راسك، شي تسخري، ديري كلشي الصقعه. ايوا اش غنديرو اختي؟ هذه هي الغربة. هذا شنو سميتي انا؟ سميتي حمادي ولد الحسن، سميتني بنت الغربة ومتغربه. ايوا الله يحد الباس يا ربي. عرفتي غادي نخلط هاد الخضر مع دوك اللوان، غاسيروا على الله. والله الا حوايجي الا باقيين ما بدلتهمش. انا من نهار اللي جيت لقيت هاد، عندك يكون هذا مقاطعون، هاد بوتوكس ولا موتوكس ولا اش كيقولوا، راه خطير في التصبين. هو هاد الصوابي ساندي كديرو جداتي، وليت كنشري هذا اللي كدير جداتي، هذا وليت كناخذ عاوتاني هذا. شفتوه هذا عاوتاني كيخلي الحوايج واعرين. ايوا صافي الحبيبة ديالي، وغادي ندير التيد. المهم انا حوايجي ماشي موسخين، قلت لكم الاحبان بحال ولا فيا وسواس، كنجيب الحوايج من الزنقة كنديرهم في الماكينة، ما نقدرش نعاود نلبسهم، كنجلس في الطوبيس وكيفاش شحال من حاجة كتقيسني، فهمتوا؟ صافي دابا هادي واقيلا الماكينة بلاتي، الشبكة الاولى نشرتها والثانية، ودابا هادي الثالثة نمشي نطلع نشر. يا بسم الله، شات السخسخه كي دايرة يا الاحبة، كلشي اختي نديرو كلشي. دابا المشكلة دابا اليوم الا ما صبنتش انا دابا ما عمري ما غنصبن، حيت هما صبنوا البارح، صبنوا هو البارح، يعني الا ما صبنتش هذا النهار بالضبط. يا اختي شحال عايز. هاد التريكو جبتو من عند احمد، عجبني مقلبسو في الدار، زويون ديال الشبيكه. ها باقي بال ticket ديالو، ها شتي داير بغا بحال لا بحال بقى بنادم ينعس به وصافي. ما راه ما غيليقليش انا نخرج بطبيعة الحال. انا واش غنخرج انا بهذا؟ ماني غادي نغني في خلى هذاك. هي شميشه مشات، ولكن جو سخون، جو سخون، يقدر هادشي دغيا. احبه الله يحفظكم، شكرا بزاف كتسولوني على امي، باقا مسكينه عيانه، باقا عيانه حيت طلع لها tension، فات ليها مسكينه 21 ولا 22، هي كانت واحد المرحلة اللي خايبة. دابا قالوا لها كتنفخ لك القلب على داك tension اللي طلع، قالوا لها تبقى تمشى وتشرب الماء بزاف. دابا شوية هاد الايامات، ولكن حتى ترجع للطبيبه عاد تقول لنا شنو كاين، لان عطيها الطبيبة من هنا 15 يوم ترجع عندها. وبدلات ليها سميتو، بدلات ليها الدواء اللي كتشرب ديال tension. امي كتشرب واحد الدواء ديال tension السكر سنين، ملي مشات عندها الطبيبة هادي بدلات لها، قالت لها نبدل لك هادشي اللي كتشربي. الله يا ربي تكون بخير. وتحياتي للجيران ديالي كاملين اللي ساكنين حدايا، جيراني تيحماقوا عليا يا اختي. جيراني كلهم يموتوا عليا، ملي يكون خارجه كلشي يفرحوا ملي تيشوفوني. شتي باش تعرفي الانسان الزوين، الانسان الزوين هو هذاك اللي كيبغيوك الناس الزوينين اللي كيبغيو اصلا راسهم. افد واش كتخدمي، افد واش كديري، هذاك الشيء اللي كندير ما يتصورش، ما كيتصورش كلشي. كاين شي حوايج كيبقاو ها، وكاين شي حاجات كيتصور. واش نتيا بنادم، نتيا بنادم بت عند جداتي خدامه عندها خدمة ونتخلص، انا بغيتش نتخلص. بنتها قالت لك ما شديتيش الفلوس ما تدوريش بينا، خدمي عندنا كأن عوض ما نجيبو وحده، اللهم تخدمي انت امي كتبغيك. خدمت وتخلصت، الليلة ديالتي تخلصت، يومين ديالي تخلصت فيها واخا. سميتو واش بزاف الاحبة، بزاف بزاف ماشي شوية، واحد الكمية كثيرة اللي كتهددني، اللي بغى يمشي عند بنات جداتي، اللي بغى يدعيني، كل واحد اش بغى يدير. تخيلي انت مشينا نخدم، تنمشي نخدم عند الناس في الديور، وتمشي للتيندات وكلشي. تخيلي مشينا نصور التينده تاع السيدة ولا نصور الدار ويمشيو لعندها واللي يجبد ليا المشاكل. السويعات داكشي ما فيه ما يتصور، داكشي كيبقى sécurité. والتليفون كنخليه في الدار ما كنديش. هادشي اللي كاين. راه كيتلاقاوني الناس في الصباح كمية تاع الاحبان، الصباح كامل وانا نسلم. اودي ماشي كلشي كيتصور، ماشي كلشي. دابا انا مشيت دويت وقلت لكم شحال من حاجة، انا جبت المشاكل راسي، نجبد اكبر مشكلة نجبدو راسي، الا ما نشد فمي عندي. ترى بنادم كيتسناك غير تحط الراس باش يحيدو ليك. ترى بنادم ما عرفتش شنو مشى ليه، الله اعلم. كيسحب لهم راني دايرة العمارة ودايره القصوره دايرة الدار، راه ماشي حتى ديالنا، راه مكتوبة بسميت مواليها، حنا عاد تنتقاتلوا. ساكنة بوحدي، بغيت غير الراحة ديالها، راني عييت حياتي كاملة وانا عيانه، جرينا جرينا. هاد الدويره هادي تنحط فيها راسي وتنرتاح، تنخدم، تنخلص الكرا ديالي، تنتقاتل مع الوقت. علاش بنادم شاد معاك الزكر؟ الله اعلم. غير يشدو الزكر غير مع راسهم، انا ما عندهم ما يديو من عندي. غير بنادم كتشوفي كمية الحقد والسم، كتشوفي بنادم اللي ما كيبغيش لك الخير، يصحابهم دابا اليوتيوب بنت الغربة تصحاب، راه كون كانت شي حاجة راه تلقايني سايقه شي طوموبيل واللباس والدار، راه تنضرب الكرفي. راه شوفوا اليدين كي دايرين مجابين، شوفي الصبعان كي دايرين، شوفي هاد الصبع هذا بالخصوص هذا، شوفي اليدين، ها شوفي ها انت شتيهم اليدين تاع تماره. كانك واش كتشوفوني انا ما شارياش حوايج الخدمة، كنمشي بحوايج ديالي العاديين، تندير فوقهم الطابليه، تنبدل غير سبرديلتي صافي، هي اللي تنبدل باش حتى بنادم الا تلاقاني في الزنقة كاع ما يعرفني راني غادا نخدم. انا بالفرحه تاني ما يعرفونيش راني غادية نخدم، راه كنبقى غادا بحال الشفار، كنبقى نشوف شكون تابعني. بغيت نقول لكم واحد الحاجة ضرورية ومهمة، هاد الشالات راه ما كاينش بحالهم في الكره الارضية. راه شفتوا الشالات اللي جبت الشالات ب 1800 ريال الواحد، قريبين 100 درهم اللي هي 10 اورو، 8 اورو الواحد. عرفتي راه درتو واحد الصباح نص الطريق وانا نرجع، راه الموت، واحد الصهد واحد الحرارة. شتي هذا في البرد سخون وفي الصيف بارد، راه ما كاينش بحال هاد الشالات، ما كاينش بحالهم كاع. ما عمركم غتشوفوني تفرقت عليهم، ما عدا لقيت شي حاجة ما احسن. كيحمقوا هاد الشالات، البرودة. وباقي لحد الان كلشي كيسولني منين خديتهم. هادشي كناخذو من باب الحد في المغرب، من باب الحد الاحبة. خديتهم كانوا صراحة 500 ريال، ودابا زاد فيهم الدري هاد المرة باش مشيت رجعوهم ولاو ب 600، ولاو 600 ريال الواحد، يعني ولاو 3 اورو. انا خديتهم 2 اورو 50 العام اللي فات، دابا 3 اورو. الله يخلي لكم صحيحتكم، لان راه حتى حاجة في الدنيا ما مهمة اكثر من الصحة. راه كاين الناس عندهم الزباب د الفلوس والصحة مساكن عندهم، ما يقدوا ياكلوا، ما يقدوا يشربوا، وما يقدوا يديروا مساكن حتى حاجة، عايشين غير بالسوائل. الله يخلي لكل واحد صحيحته. ميماتي الزوينات الله يحفظكم ليا يا ميماتي الزوينات. ميماتي الزوينات الله يعطيكم الستر، الله يخلي لكم الصحيحة، الله يحفظكم والعلا يخطيكم عليا، والله يخليكم ديما تاج فوق راسي. الى هاد القناة غادية بكم، الى هاد الانسانة باقيين كتشوفوها راه كتشوفوها بكم. اي حاجة وموتوا يا العديان، موتوا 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 موتوا، بنت الغربة الفاق الفاق. والله يخلي ليا اللي تنبغيه ويبغيني ويحفظوا ليا، واللي ما تيبغينيش موتي بعد الا ما عجبتك نفقصك. هادشي ماشي ديالي، الا ما عجبتك نفقصك.